وبركاته. مرحبا بكم مجددا في هذه الحصة. إذا في هذه الحصة إن شاء الله غادي نشوفوا تتمة تمرين 19 اللي كنا شفنا سابقا البارتي الأولى ديالو. إذا كانوا بقاو لينا دو كيسيون 4 و 5 غادي نشوفوهم دابا. إذا donc في هذا السؤال الكاتريام كيسيون montrer que l'équation f de x égale 0 admet une unique solution alpha dans moins 1 3. إذا شنو غادي نديرو في هذه الحالة هذه؟ غادي نديرو تي في اي، غادي نديرو مبارنة ديال الفالور انترميديير. مع العلم ان ليكواسيون صراحة ممكن نخدموها بلا تي في اي، ولكن هنا تعمدت نخدم هاد تي في اي ماشي مشكل. دونك هنا هاد ليكواسيون يقدر كاع تلقى لي لا سوليسيون ديالها، يسوفي دير اف اكس ايكال زيرو وتحل المعادلة. يعني هاد السؤال ما يبقاش عنده حتى معنى، ولكن هنا نحاولو نخدمو بالطريقة ديال تي في اي غير باش نحاولو نشوفو عاوتاني تي في اي، نخدمو تي في اي شي شوية نشوفو لا ريلاكسيون كيفاش كنديرو التي في اي. شفنا سابقا من طبيعة الحال التي في اي التمارين يعني فيها، ولكن كل ما كثرنا كل ما مزيان. إذا مونطري كو ليكواسيون اف اكس ايكال زيرو أدمي اون اونيك سوليسيون الفا دون موان 3. شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير لي كونديسيون ديالي. الشرط الأول اون بالنسبة لا كونتينيتي كاين ثلاثة ديال لي كونديسيون فاش كتكون اونيك. إلا عقلتو معايا في الدرس ديال في الحصص يعني ديال الدرس، فاش يكون عندنا اونيك سوليسيون عندنا ثلاثة ديال لي كونديسيون. نبداو بالكونديسيون الاولى لا كونتينيتي. الوغ كاين الشرط الاول ديال لا كونتينيتي هو الشرط اللي غنشوفو دابا. دونك بالنسبه لا كونتينيتي ديال لا فونكسيون، كيفاش غادي ندير لا كونتينيتي ديال لا فونكسيون؟ غادي نقسمها على جوج، هاد الفونكسيون وهاد الفونكسيون. اون شوف شنو غادي ندير. اون x اسوسيي 2x بلس 1 وحتى هادي x associé x plus 1, هادو ce sont des fonctions polynomiales. Donc des fonctions polynomiales sont continues sur R. Et en particulier, rien فقط l'intervalle moins 1 plus infini. Et en particulier sur moins 1 plus infini. Sur moins 1 plus infini. هذا ما يخص la continuité de la fonction. ولكن غنقول اي هاد الشيء باش تكون هاد لا فونكسيون كونتينيو شنو خصني نقول؟ اي كيلكو سوا. دابا كيفاش داير هادشي خصو يكون بوزيتيف، فين الانترفال بوزيتيف هادشي كيلكو سوا اكس. غادي نقولها بزاف يعني ما غاديش نضيع الوقت. كيلكو سوا اكس ابارتين هاد الانترفال، داكشي اللي داخل راسي خصني نقول ضروري عليه بوزيتيف. اكس بلس 1 بوزيتيف. اذا شنو غادي يكون عندنا؟ دونك هذه فونكسيون دابا ولاو هذه وهذه x associé 2x plus 1 et x associé racine de x plus 1 sont continues sur R, sont continues sur sur l'intervalle, sont continues sur l'intervalle ديالنا اللي هو moins 1 plus infini. Et en particulier اولا دونك دابا درنا هادي دو فونكسيون، درنا هاد الفونكسيون هادي وهادي، شنو غادي ندير؟ غندير المجموع ديالهم، دونك لا سوم ديالهم. دونك اف اي كونتينيو سور هاد الانترفال هذا. احنا درنا لا كونتينيتي اف اي كونتينيو سور الانترفال موان 1 بلس انفيني. ولكن حنا شنو هو الانترفال اللي بغينا نخدمو به؟ واخا حنا لا كونتينيتي هاد الانترفال كامل شنو خصنا موان 3. اذا شنو غادي نقولو دابا؟ نقولو اف اي كونتينيو سور موان 3. دونك f et continue sur moins 1, 3. Alors là, en particulier sur moins 1, 3, ferme une tabelle. On a donné la continuité sur l'intervalle fermé. On a donné la charge de la continuité. Je vous maintenant la deuxième condition. La deuxième condition, il y a la monotonie ou la f de a, f de b, livré. Alors, ça petit chou. Il y a f de a. f يعني ديال moins 1 f de 0. f de moins 1 fois f de parent de 3 fois f de 3. بغينا نشوفو هادشي خصو يكون نيجاتيف. on a هادي la deuxième condition. on a f ديال moins 1 égal نعاودنا f moins 1 قبيله حسبناها بقينا هي moins 1 et f ديال 3 égal حسبنا f ديال 3 غادي تعطينا هنا 4 4 plus 3 plus 1 il y a 4, racine de 4 il y a 2,
وهذه 3 fois 2 fois 3 هي 6 plus 1 هي 7 7 plus 2 هي 9 دونك اللي مهم عندي انا هو البرودوي négatif f moins 1 fois f de 3 inférieur strict 0. Voilà la deuxième condition. La troisième condition, la monotonie. La monotonie. La monotonie. Donc, بالنسبة للمونوتوني عندنا f strictement croissant درناها السؤال السابق السؤال 3 on a f est strictement croissante sur df donc f strictement croissante ضروري strictement c'est-à-dire strictement ضروري strictement chaque ضروري خصنا نقولو croissante ولا décroissante ولكن strictement الأهم هو strictement هي الأهم donc f est strictement croissante elle a ديك l'intervalle اللي عطاوني le moins 1 3 voilà احنا درنا la continuité pardon la monotonie donc il y a les trois conditions je vais vous le dire donc d'après TVI donc d'après TVI f de x égale 0 admet ونكتبوا الجواب ديالنا admet unique solution dans l'intervalle moins 1 3. Alors, maintenant, la cinquième question. La cinquième question, je n'ai pas. السؤال الخامس شنو عندنا في السؤال الخامس en utilisant la méthode de la dichotomie donner un encadrement de alpha d'amplitude 0 5 fois 10 à la puissance moins 1 كنت تعرفوا بعدا 5 fois 10 à la puissance moins 1 هي 5 في 0.1 هي 0.5 يعني شحال لامبليتود كان في الاول لامبليتود كما قلنا سابقا فاش يعطونا انترفال بحال هكا موان 1 3 ولا ا بي بصفه عامه لامبليتود كنديرو 3 موان هذا العدد هذا موان يعطينا هي 4 دونك لامبليتود في الاول هي 4 اذا هو صراحه هنا قال لك اون يوتيليزون لا ميثود دو ديكوتومي دو لا ديكوتومي دونك هنا لامبليتود هي 4 وحنا عارفين فاش نديرو لا ديكوتومي شاك فوا نديرو لا ديكوتومي كتنقسم لينا لامبليتود على جوج يعني كانت هي 4 درنا لا ديكوتومي غتولي لامبليتود هي جوج درناها مره واحده درناها المره الثانيه غتولي لامبليتود هي 1 درناها المره الثالثه غتولي لامبليتود هي 0.5 وهنا فرض علينا هاد لا ميثود ديال لا ديكوتومي اذا شحال خصنا نديروها من مره خصنا نديرو المره الاولى غتولي هي جوج يعني كانت 4 غتولي هي جوج ندير هادشي في الوسط اذا جات المره الثانيه غتولي هي 1 اذا جات المره الثالثه غتولي 0.5 دونك هنا في هذا السؤال غادي نديرو لا ديكوتومي sur la fonction f sur l'intervalle هذا moins 3 ولكن غنعاودوها 3 فوا اذا نشوفوا لا ديكوتومي كنا شفنا سابقا كيفاش تنديرو الانترفال اللي عندنا on a donc عندنا الفا كاينه في هذا الانترفال كاينه في moins 1 3 شنو تنديرو قلنا في لا ديكوتومي كنحسبوا f ديال النص ديال هذا الميليو f ديال المجموع مقسوم على جوج on a f ديال moins 1 plus 3 وكنقسمو على جوج هي f ديال 2 باردون هي f ديال 1 حسبنا moins 1 plus 3 هي 3 هي عفوا هي 2 sur 2 هي 1 اذا نحسبوا f ديال 1 الا عوضنا هنا غتعطينا هذه 3 هذه هنا 2 fois 1 هي 2 plus 1 هي 3 دونك 3 plus racine de 2 عوضنا غنلقاو 3 plus racine de 2 هذه بوزيتيف دونك الا كانت هذه بوزيتيف معاش غادي ناخذها الا عقلتو في لا ديكوتومي قلنا كنحسبوا اف ديال المليون كنجمعوا على جوج نقسموا على جوج وفاش نحسبوها تنشوفوا الا لقيناها بوزيتيف كناخذوها مع الفالور اللي الاولى اللي كانت نيجاتيف حنا حسبنا لي فالور لقينا اف موان 1 نيجاتيف و اف ديال 3 بوزيتيف اذا غناخذوها مع لي نيجاتيف اللي هي اف دو موان 1 ناخذ منها في هذا الانترفال اف موان 1 و اف 3 دونك اف ديال 1 موان 1 مضروبه في اف ديال 1 صغر من 0
دونك الا كان هاد لو برودوي انفيريور زيرو يعني الفا غتكون كتنتمي لهاد الانترفال موان 1. فوالا دونك الفا ابارتين هاد الانترفال موان 1. هاد لا ديكوطومي المره الاولى. دابا المره ديكوطومي المره الثانيه، هذه الخدمه اللي درتها المره الاولى. عاوتاني نعاود نفس الخدمه، الفا كاينه هنا، عطاتنا الفا كاينه هنا، عاوتاني الفا كاينه هنا. شنو عطينا؟ اون غادي نحسبو عاوتاني اف ديال موان 1 بلس 1 على 2. شحال هادي؟ هي اف ديال 0. دونك كنحسبو المجموع نقسمو على 2 هي اف ديال 0. عوضنا هنا اف ديال 0 عطينا هادي 0 بلس 1 هي 1 وهادي 0 دونك 1 بلس 1 هي 2. اف ديال 0 عطينا هي 2. دونك مع اش غادي ناخدها؟ ناخدها فقط مع هادو، هادي نيجاتيف وهادي بوزيتيف. دونك ناخدها مع اف ديال هاد، اف ديال موان 1 مضروبه في اف ديال 0 نيجاتيف، هذا حيت هذا بوزيتيف. هاد لي فالور هادو واش نعاود نذكر بهم؟ كنا لقينا هادشي، كنا لقينا هادو غير تذكير، هادو غابيل. كنا لقينا في الاول حيت احتاجناهم هنا، لقينا اف دو موان 1 هي موان 1 نيجاتيف، ولقينا اف ديال 3 هي 9 بوزيتيف. هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف. دونك داكشي علاش خدينا اف ديال 1 خديناها مع لي نيجاتيف، خدينا مع اف دو موان 1. دونك اف موان 1 فوا اف دو 0 نيجاتيف. دونك الفا ابارتين هاد الانترفال. نعرض البان نسبق من الصغير للكبير. موان 1 0 كنحيد اف موان 1 0. دونك الفا كاينه في هاد الانترفال. احنا لومبليتود شحال درنا دابا المره؟ درنا جوج مرات، مازال خصنا المره الثالثه. حتى لومبليتود دابا الا حسبتيها مازال خصها تقسم. دابا الا حسبتي لومبليتود هنا 0 موان 1 هي 1، لكن هما ضربوا لنا لومبليتود هي 0.5. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نزيد نعاود هاد لا ديكوطومي. إذا عندنا الفا كاين هنا وغنحسبو دابا لو ميليو ديالو. اون اف ديال المجموع مقسوم على جوج موان 1 بلس 0 سور 2 اللي هي اف موان 1 سور 2. اف موان 1 سور 2 اللي عوضنا هنا غتعطيني موان 1 بلس 1 هي 0. دونك عطيني هنا 1 دومي. دونك هي راسين ديال 1 دومي هي راسين دو 2 سور 2. إلا عوضنا عطينا راسين دو 2 سور 2. دونك هاد راسين دو 2 سور 2 بوزيتيف. دونك غناخدها مع لي نيجاتيف، ولكن غير في هادو قارنو غير في هادو. هاد اف موان 1 نيجاتيف و اف دو 0 بوزيتيف. شاك فوا نبقى نوطي كاع في الوسط إلا ضغط كنبقى نقارنو غير مع هادو. صافي ولينا خدامين على الانترفال هذا. دونك اف ديال موان 1 مضروبه في اف ديال موان 1 دومي. كيفاش داير هادشي؟ صغر من 0. علاش؟ هاد اف موان 1 دومي لقيتها كبر من 0 و اف ديال موان 1 كتعمل نيجاتيف ديجا نيجاتيف. دونك إلا كان هادو برودوي نيجاتيف الفا كنتمي لهاد الانترفال موان 1 موان 1 دومي. هنا ماشي مشكل نفتح الانترفال ونخليه مغلق، ماشي مشكل. إلا نخليه اوفر ماشي مشكل. دونك درنا لا ديكوطومي 3 فوا. انا بغينا درنا لا ديكوطومي 3 فوا. هذا هو لونكادرومون اللي كنقلبو عليه. دونك نكتب بحال هكا، بغيت نخليها هكا مزيان، بغيت نكتب بحال هكا حتى هي سي بون. نكتب بحال هكا ونكتب هذا ايت ان انكادرومون. ايتا هذا انكادرومون ديال اللي كنقلبو عليه. ايتا انكادرومون دو الفا. هذا انكادرومون هو هذا التأثير ديال الفا. دومبليتود السعه ديالو دومبليتود هذا ناقص هذا موان 1 سور 2 موان 1 اللي عطينا 0.5 اللي هي 5 في 10 أس ناقص 1. فوالا. دونك on a terminé هاد l'exercice. ميرسي دو فوتر اتونسيون. نتلاقاو ان شاء الله في الحصص الجايه باش نشوفوا التمارين وحدين اخرين ونصعبوا شويه بشويه. هكا غنكونوا كنوجدوا مزيان الفروض الامتحانات ونفهموا الدرس ديالنا مزيان. شكرا.